السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا الكوزاميه كتوجد بسرعة، والاهم حاجة انها اقتصادية. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. ندوزو نشوفوا الطريقة ديال التحضير. انا عندي هنايا صدر ديال الدجاج اللي قطعته شرائح رقيقه، غادي نزيد الملحة وغادي ندير السودانية، الابزار، سكينجبير، ونديرو التحميره fumée، ولا ما متوفراش عندنا ماشي مشكل. صافي، وغادي نديرو واحد الفص ديال الثوم، واحد الراس صغيور غير باش كيعطينا شوية اللذة، حيت الدجاج كيبغي الثومه. صافي، وغادي نشحروها مزيان مزيان مع واحد المعلقة ديال الزيت، الا كان الزيت الزيتون من الاحسن. عندي هنا البطاطا مقطعه، غادي نسلقها مع شوية ديال الملح لمدة ديال 5 دقائق، ومن بعد غادي نخليها ترتاح وتنشف، وغادي نزيد عليها العطريه. غندير البزار، الملحة، التحميره fumée، سكينجبير، البصله بودر، الزعتر اولا اي اعشاب منسمه، مع ربع كاس ديال الزيت، وندخلوها للفران. من بعد غادي تكون هنا وجد ليا الدجاج وجدت ليا البطاطا. غادي ناخذ دوك الطويجنات اللي كيدخلوا للفرن، غنكونوا موجدين حتى البشاميل حتى هو. انا درت ايطرون ديال الحليب، درت رشه ديال الملح، شوية ديال البزار، واحد شوية ديال الكوزه، وكندير جوج المعالق كبار ديال الدقيق، وكنحرك كلشي. ملي كنبدا تعقد واحد شوية كنزيد معلقه ديال الزبدة، وكنزيد واحد 3 الفرماجات اولا كنديروا موتزاريلا اللي متوفر عندنا. صافي، ومن بعد كتكون عندنا واجدة البشاميل، غادي نديروها في هاد الطويجنات هما الاولين كقاعدة. ومن بعد غادي ندير البطاطا، وغادي ندير شوية ديال الفرماج ديال الموتزاريلا، وغادي ندير الدجاج، وغادي ندير الشرائح ديال dinde fumée، غنقطعهم طريفات رقاقين. صافي، المهم كنحاولوا اي حاجة متوفرة عندنا في الدار كنديروها. اللي بغيتو، انا درتها بالدجاج، ممكن بالكفته، بتخلطي دجاج وكفته كتجي زوينة. صافي، وكنعاود ندير البطاطا من الفوق، وكندير البشاميل، وكنديروا الفرماج ديال الموتزاريلا. صافي، وكندخلوهم للفران. ممكن اننا نديروا الفرماج ديال الساندويتش حتى هو مزيان. المهم داكشي اللي كيكون متوفر عندنا في الدار كنديروه. صافي، من بعد كندخلوها للفران وكتكون واجدة. صافي هنا كملتهم، غادي ندخلهم الفران. كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم. شكرا على المتابعة والى اللقاء.